صغار أشقياء في المزابل أفتش عن غذاء، فأنا شقي من بين كثير من الأشقياء. لم ترحمنا الحياة يوما، نخفي دمعنا عن الكل ولا يراه إلا رب السماء. فتش أختي لعلك تجد لعبة نلعب بها صبحا مساء، فنحن لم نملك يوما لعبة أو نملك مالا للشراء. كيف يكون حال غيرنا من الأطفال وأولاد الأغنياء؟ هل يتسولون مثلنا في الشوارع ويبيتون بلا أكل وغطاء؟ هل يلبسون الثياب الممزقة ويمشون بلا حذاء؟ كيف تكون الحياة خارج هذه المزابل؟ هل هناك ورود وجنائن فيحاء؟ فلون سمائنا داكن وتعلوه غيمة سوداء. لا نملك غذاء ليومنا، ونبقى عطشا لشربة ماء. فالزمن يا أختي ظلمنا، وكتب علينا أن نظل أشقياء. رباه ارحم صغارا لا يملكون أهلا أو أقرباء. مولاي أنت أعلم بحالهم، ارحمهم وأجب النداء. ارحمهم وأجب النداء.